بريهو أبو إسراء نيهو بشيطنكم زوم زولد كيوم إسراء قلعم دك خمالتي أب حدا خباب اليوم أبنت أبسملا أبتولد كل حد زانا أبكتما علماء لي أبكتما أبكبابي علاقة بالهي أبو خصوم يجولي ديم إرتلا تأسيلين يلم ستلالك أمز جوز بالو ودع عدلاتيهم حالي ملكاية عدا خمسة ترافق مسل جيلك حديركا تولدهم بزحات قول تولدهم لكا بزح انجلال لكا أيو سعش أولاد كنيرة بزح قول علوها بزح ولاد بزح حفت لكا أيو عندما بعد صقعها أجوها بولهلهم نقولهم تزولوا تحالهم ليتهم سباي انتوا هو صحيفي يعني مثلهم إلهم من يوم ولاد يوم مرلوقن إيو مرلوقها عزفر كات تولي عزفر كات حلت عزفر كات دكسها نسقها نسب كي تبدل كي تقيم أبناء صوت كي تعلم بل نزل عالم نبري خير إنه ولاد يومين ناتهم زحالمهم زحالمهم نا ولادين كستاينس تعمل صبوية أنا أصنية هزوي فتوى النيو 99% تفتوي هزوي بوليس كوين ون بدل كوسة اللي على عايش ما قل ليه فلاتية مستوى عالية تنبيه تفلتية بجزء أوطميت أي دلنا زم إسراء دك خابهم الأمنية وديم أي حدا بمقدار تسوي النيو نسوني أي تسوون هنياتو وليد اللي ودع 17 عامات أمري أيوه تحتاج ممري خيط ودها نكسك أنا لين ودارك أنا سوني قليدنا لين تسوون درجة يسوي دوتران دك أي ولا مساي عين عويوم مساي زلوهم فقري مساي زلوهم حليت مساي زلوهم تحسبا فليو هنياتو هذي فتية دك أي فتية تملك أي وانا بتعامل زخورين بتعامل فوتوني أنا وين دك أي زبل هذا اللي قص ولا قصدوا يهلون قص 100% زقلبهم دقي كم انهم دحان دعيلكم دحان حدلكم كم انهم يزلم كان الناس يفتح وروني قصي كلن اقودان كيده حزن هون اب تحقواس هون يتعوت يقلد كم دقني كم حواته يدري ناي ملايكته 100% يو اتعلى لي خديه ام حدا خديه اتعب بتعمل فوتو سلام لك كم انهم تابعوا دحان دعيلكم دحان حدلكم يملم قص كافي تفتو في تبهرنا وددنا في تي مستياتي يراخبوا دو بحبار يعللوا دو هو خرسنا قداه قبل كله تننستين تملكين معلتين مسني وخالي سني لي في قداي زوي ذهب انه لقيته سلز حق سني قانا خلار قصخيه يبلات عني زلو من عنا يطلع املاك يهبن ذهبكم نريتن حمان صبوزخون يغني لي بانكو تاقبلوا